اهلا وسهلا فيكم ب episode جديدة من كرياكتس. معكم كري، واليوم راح نكون عم نعمل reaction لإليام featuring دوديكس بدر، ما بعرف إليام، track اسمه لما لا. Sorry bro for the name pronunciation، ما كانت تزبط معي، بس رح نعمل reaction على ال track. ما رح طول كتير بال intro، رح بلش على السريع. 3 2 1، سمعني صوت الشوارع صاحبي ولك روح. هذا كلامي وعين تنزف ماء في فضاء بين I love this song by the way، كتير لذيذة. لا مكان له في الوجود. احنا مش احنا وهذا مش تشبيه. مجوي كتير، مجوي بفوتوا على ال beat كتير قبضاي، وكتير رايق اليام، كتير رايق. ما انا sorry، اليام كتير رايق كيف بفوت على ال beat هيك، بضله انه عم بيخبرك اياها للخبريه، بس انه بنفس الوقت ما فيك ما تسمعها. احنا مش احنا وهذا مش تشبيه، وهذه مش اغنية، هاي اغاني كتير وانا كذاب، بس اطلع بعينك ما بفهم كيش، اعمل حالك مش زعلان عشان ما تصير غريب. احنا مش احنا، هذا مش تشبيه، وهذه مش اغنية، هاي اغاني كتير. كس اخت القوة man، كس اخت القوة، انه هيدا مش track، that's a fucking album قد ما فيها معاني. Oh my God. مش احنا وهذا مش تشبيه، وهذه مش اغنية، هاي اغاني كتير وانا كذاب، بس اطلع بعينك ما بفهم كيش، اعمل حالك مش زعلان عشان ما تصير غريب. اعمل حالك مش زعلان عشان ما تصير غريب. انه كلهم خيي، كلهم بيكذبوا هيك، بيكونوا بفرجوك انه هن مبسوطين، فبتفكر انه الكل مبسوط، ما في غيرك زعلان، فبتصير انه خلص عمول حالك مش زعلان عشان ما تصير غريب. ايري بالقوة man. يومها ضلينا ساكتين بس حكينا كتير، ولما تسألني كيف حالك بعرف اني يوم ضلينا ساكتين بس حكينا كتير. غريب. يوم ال contrast اللي بيخلقه اخو منيوكي بال tracks كتير، تلاقونه شوي شوي كتير عم بوقف بال video zone، بس لانه كتير اخو منيوكي الزلمة كتير بحب، بس يعني طريقته style ه اخو منيوكي. خلص نقطة على السطر، انتهيت. يومها ضلينا ساكتين بس حكينا كتير، ولما تسألني كيف حالك بعرف اني مش منيح، اوسخ شي تعطي كل حواسك لناس تانيين، هذا المنتج غير قابل للاسترجاع او التبديل. اوسخ شي. Okay لحظة، تعطي كل حكينا كتير، ولما تسألني كيف حالك بعرف اني مش منيح، اوسخ شي تعطي كل حواسك لناس، تعطي كل حواسك لناس تانيين، هذا المنتج غير قابل للاسترداد او التبديل. عم يحكي عن حواسهم، once you give them it's done، خلص انتهت، you can't get it back، ما فيك تبدل شو عطيت، خلص صارت، you can do nothing about it. ما تسألني كيف حالك بعرف اني مش منيح، اوسخ شي تعطي كل حواسك لناس تانيين، هذا المنتج غير قابل للاسترجاع او التبديل، روح على الجامعة سجل الحضور وانت مش موجود، كنس الباقي منك رجع المجرود، حتتأخر بس تتقدم فتحكيش مبروك، قل للمليح انا مش فاضي انا مشغول، يمكن بسجل هالمقطع وانا مسروق، معيش كتير فخلي الباقي يمكن انتو تحتاجون، بس تعيط اجرح خيط وهموم بتنسي هموم، والسؤال الناس بس تشوف عيوننا شو بتشوف. كس اخت القوة man، that's the first verse. اكيد obviously سامع ال track قبل. Okay بلشت تضيع. Okay شوي مني بوضع عم يسمح لي صور، بس مضطر صور لانه الفيديو لازم يطلع. Business is business. Okay sorry. اخو منيوك، الفكرة بأليام انه ال double meanings اللي مش double meanings، حتى طريقته منطقة بالحكي كتير اخو منيوكي. sorry اللي بتحس بصوته قد ايه زعلان، بس بنفس الوقت ما عم بيجرب يفرجيك انه هو زعلان. كلهم هودي بيصيروا هو عم بيغني، فما بعرف شو الفكرة، انه هيك كتير رايق، كتير composed، كتير disciplined، كتير اخو منيوكي man. كلي وش بتشوف اي حروف توصفني، ولك كلي وش بتشوف اي حروف توصفني. نشاز على ال beat يابا. العين افصح من اللسان، بقترح تحكيش، نسيوك وانت صغير الناس بتحب تتكبر فيك، واللي بغ العين افصح من اللسان، بقترح ما تحكيش. الناس بتحب نسيوك انت صغير، ناس بتحب تتكبر فيك. كس اخت القوة man. من اللسان بقترح تحكيش، نسيوك وانت صغير الناس بتحب تتكبر فيك، واللي بغلطش مع حد بغلط مع حاله كتير، ولما امك تحكي نزل الزبالة بتتذكر مين؟ قيس قبل ما يموت بليلة عاش، وانت مش غرقان ببحر واللي بغرقك شاف، اعرف انك بتسواش وشايف العالم مهتمة بمشاعرك الشفافة اللي انت بتلمسهاش. عالم ومدينة شارع وسكان هاد كله man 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 man، بس I wanna rewind this bar، ما راح احكي شي عنه، بس I'm gonna rewind it لانتو تركزوا بربو. اللي بغرقك شاف، اعرف انك بتسواش وشايف العالم مهتمة بمشاعرك الشفافة اللي انت بتلمسهاش. عالم ومدينة شارع وسكان هاد كله جواك، يمكن احنا اصلا خيال، والخلايا والحيوانات كانت حتقتل داروين قبل ما توصل اخبار انه حيصيروا ناس. It's so deep. بحس اليم اذا ماشي فتح مايك يعني هيك كبس record وبلش انه hi كيفكن، اسمي اليم، انا بنيك الدنيا وهيك ورواق وسير، ماشي يبلش يتحدث معي، بحس رح اتاثر وصير ابكي انا وعم بسمعه. man كتير كتير يعني this is his vibe، كتير اخو منيوكي على هيدا الشيء اللي عم بسمعه. مجهز جاش بعرفش متى الافعال بتجرحني، بضل احكي بالناقص وهي بتضلها تطرحني، وكل ما افكر اسكر كل شيء وبطل شغلي، بصفن للحظة بحالي وبتذكر اللي بكرهني. كل ما يفكر يوقف شغله هيك خلص يئس من الحياة هيك، بس بيتذكر انه في عالم بتكرهني، هول العالم اللي بيكرهوه هن اللي بيخلوه انه يكفي ما يوقف. That goes for a lot of people. يعني على طول انه ليه عم تكفي؟ cause I wanna prove these motherfuckers wrong. بدي اثبت لهم انه انا رح انجح بحياتي، مش مثل ما هن قالوا عني انه انا ما رح انجح. فشي كتير اخو منيوكي، كتير اخو منيوكي. كمل. وبطل شغلي، بصفن للحظة بحالي وبتذكر اللي بكرهني. قولي وش بتشوف اي حروف توصفني، قولي وش بتشوف اي حروف توصفني. برفع اصبع كل ما ذكرى تضرب تخسى اهرب. Okay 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 okay، this verse it's nice, it's extremely nice، بس نبرته قتلت كل شيء كان عم بيعمله اليم باول verse ين، قتلت كل شيء. برفع اصبع كل ما ذكرى تضرب تخسى اهرب، وفي عالم موازي في حد حكالنا بكره اصعب، ما حدش بيعرف كم من بعصة وكم سكين في خصرك، خطوة بخطوة طلعنا الدرج ما عرفناش المصعد. Okay، خطوة خطوة طلعنا الدرج ما عرفناش المصعد. كس اخت القوة man، انه قد ايه كان في يوفر وقت على حاله، ما كنت بعرف انه في شيء اسمه مصعد، طلعت على الدرج. كتير قوي man. اصبع كل ما ذكرى تضرب تخسى اهرب، وفي عالم موازي في حد حكالنا بكره اصعب، ما حدش بيعرف كم من بعصة وكم سكين في خصرك، خطوة بخطوة طلعنا الدرج ما عرفناش المصعد، عكس العنب في الصغر حلوين ولما نكبر حصرم، لا تبعد عن الشر وتغني روح قرب وارقص له، احنا اللي بنقلب. لا تبعد عن الشر وتغني روح قرب وارقص له. كس اخت القوة man، the track is very beautiful. حلوين ولما نكبر حصرم، لا تبعد عن الشر وتغني روح قرب وارقص له، احنا اللي بنقلب على القدر لما نتضايق من عزفه، صفن تفكر بإجابة بس سألت ليه بتصفن، ما انهات اسكم بشربش لينسى يا دوبه متذكر اسمه، شايف الكل حجارة فمقضيها ينط ويفشق، راح جداره وضل مسمارك عرف انه قيمة اصحابه زادت لما نكسر، نفسه يمضغ الايام اللي مضايقته ويبزق، او يصير سايق جرافة ويهد كل حيط لبسه، يفتح باب في راسه ويطلع افكاره تركض، لما تكون تكت خسرانة ما راح تربح شو ما تكشط. قولي وش بتشوف اي حروف توصفني، قولي وش بتشوف اي حروف توصفني. هيدا كان كل شيء ل track اليام لما لا. The track is actually amazing، كثير اخو منيوكي. هلا اللي بدي احكي فيه شوي عن ال channel بشكل عام، في هيدا المبدأ اللي ما بعرف من وين جايبينه خيي، انه اذا حدا قديم يعني مجبور تحترم الغنية او مجبور تحترمه او ما فيك تتمنيك عليه، في اتمنيك على مين ما بدي، ما انت هيدا اللي ما عم تفهمه، انه هيدا content، في اتمنيك على مين ما بدي، bro عم بتمنيك عليك، خد هالقد simple bro، عم بتمنيك علي، خد هالقد simple bro، في اعمل شو ما بدي، ما حدا قال علي. فلا إلي لعنا. ما عم بقدر اضحك من take شواربي. اخ. okay رح نط على ال results على السريع. ليه؟ لانه لا يري ونكفي lyrics up up اللي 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 لا انا رح اقول لك it's a 9 on the lyrics. Lyrics كثير اخوات منيوكا on this track بيجلطوني من اول ما سمعتها I was like where. ف I think 9 on the lyrics is fair, not a 10 though, it's a 9. ما شفت حدا بعد خليني اقول where شو عم بيصير، فما شفت حدا بيستاهل بعد احط له 10. It's a 9 كمان which is اعلى علامة على ال lyrics. بعد مرة it's a 9. Okay flow though, the flow. Okay ال flow monotonic. Okay يعني it's a monotone. يعني انا اذا بدي انبسط بال music ما حاسمع هيدا ال track، بس اذا انا كتير زعلان او هيك بس بدي اسمع ال track لانبسط بال lyrics اللي فيه definitely رح اسمعه. هلا اللي مساعد ال track flow wise هو الدليفري تبع اليام اللي بتبكي، فالدليفري كتير حتشيل ال track من 5 على ال flow ليصير 7 on the flow. ف on the flow it's 7، بس ما في احط اكثر من هيك لانه it's very monotonic. The prod بينشغل كان فيه اكثر، it's lo-fi after all، فشو انه الا potential اكثر، بس انه مشغولة صح، ما فيها شيء غلط. ف it's كمان it's a 7 on the prod, so it's a 23. يعني عزيزي اليام والشاب اللي معه اللي ما عرفت الفظ اسمه، ولع ال beat. وهيدا كان كل شيء ل episode اليوم. صار وصلني كذا track، عم جرب لحق قد ما في. I promise في عالم وعدتهم اعمل لهم reactions I think، بس ما رجعت عملت لانه كثير عم يوصلني links. اللي حكاني وما عملت له reaction please رجعوا حكوني على طول على طول، حتى اللي وعدته قلت له اني وعدتك يرجع يحكيني، لانه عم بيروحوا ال chats، يعني عم بيختفوا، عم بيختفوا. في كثير عم يوصلني messages. بس that was it for today. I'll see you in the next episode. Peace.